أحبتي، نتمنى إن شاء الله تكونوا كامل بأحسن الأحوال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي يفرحكم كامل خواتاتي إن شاء الله على دعائكم لي بالشفاء. صدقوني كلامكم قاسني بزاف. إن شاء الله ربي يفرحكم، يرزقكم بالذرية الصالحة، بالنجاح لولادكم، بالزوج الصالح، بالرزق الحلال وبالصحة والهنا وكل حاجة راكم نتمنى. الله يسمحكم فقط كي نكون مريضة، الله غالب. المهم غير يطلع المورال نجي نشارك معاكم مقتطفات من حياتي كي نقدر، ولا حاجة تنفعكم إن شاء الله في الاقتصاد على حسب تجربتي البسيطة في الحياة. اليوم رايحين نهضروا على المرأة المقتصدة الفحلة الشاطرة اللي نشوفوها يعني واو ما شاء الله فاقت الحدود في الاقتصاد، الله يبارك. واللي صارت لها حاجة يعني أنا شخصيا لي شوكاتني يا البنات، شوكاتني كما يقولوا، دوختني، ما عرفتش واش نقول لها والله يا البنات. الراي يتلف كما يقولوا، شويه لربي شويه لعبدي، شويه ناكل شويه نخبي شويه من كل حاجه في الدنيا. عمرك ما تمدي كلش، عمرك ما تكوني معطاءه لدرجه انك تنسي نفسك. كوني معطاءه صح، كل حاجه نمدوها ربي سبحانه يعوضها لنا ان شاء الله اضعافا مضاعفه، يا اما الصدقه، يا اما الطعام مع الاسره، الاهل، الاحباب، الجيران، الناس وكامل. بصح دائما عمرك ما تخلي نفسك آخر همك في الحياة. هذه المرأة المقتصدة امرأة الله يبارك عندها 20 سنة زواج، ما شاء الله بعقلها تزوجت صغيرة من إنسان متوسط الحال، وتعلمنا منها بزاف أمور يا البنات. هذه المرأة كانت مثال للمرأة العربية المكافحة اللي نلقوها في بلدان عديدة، يعني حتى عند الأجانب نقدروا نلقاو هذا النوع من النساء. الاقتصاد عندها ولا هوس يا البنات، كاين اقتصاد من اقتصاد، بصح انه يولي هوس لهذه الدرجة. كاين بزاف ناس يشوفوا فيك شغل حالة مرضية، يقولوا هذه هبلت، هذه تموت على الدورو، تموت على تخبي، تموت على تكدس، تموت على دير دراهم في المخدة، تموت على تعمر بيت خزين بالسلعة. دائما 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 غير تخمم، غير تحسب، غير شريت كيلو فارينة تعجن نصه وتخبي نصه. دائما شريت قرعة صابون، شريت لتر زيت تستعمل شوية تخبي شوية. هذه تقولوا لي أشياء جميلة يا البنات، كامل نحبوهم وكامل نديرهم. وأكيد المرأة الشاطرة والمرأة الفحلة هي هذيك المرأة إذا كان يعني صارت أزمة في بيتها، يعني خصتها حاجة، رجلها خسر الخدمة، جاهم ضيق من المال والحال والرزق، وش دير هذيك المرأة؟ أكيد راح تجبد وش راهي مخبية باش يعني تحسن مستوى المعيشة تاعها. أكيد ما هيش رايحة تخلي ولادها ولا راجلها بالجوع ولا بدون دواء ولا بدون يعني شيء ضروري للحياة في وقت هي تكون مخبية. مستحيل تقولوا لي. أكيد هذه هي المرأة الفحلة. بصح هذيك المرأة اللي تكون معطاءة لدرجة تنسى نفسها، تهمش نفسها، درت تخزين ونخرج له الأسرة تاعي، معليش هما ياكلوا اللحم وانا نمص العظم، كلش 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 دائما للأسرة. خبيت دراهم، جت مناسبة، جا عيد، جا أي حاجة، دائما ندير كامل أفراد العائلة وانا نحط روحي في الطرف، نحط روحي في الطرف. علاه؟ أنا ما نستاهلش. بزاف بنات يعتبروا بلي المرأة كي تكون مقتصدة يعني تنحي شويه دراهم هكذا، ساعات الا عجنت في الدار دراهم الخبز تاع هذاك النهار ديرهم على جنب. شكون طيح كتافه في هذيك الكوزينه؟ انت ولا هو ولا هما ولا يا اخي غير انت؟ كاين حتى واحد كاين اللي تقولك لا لا وانت ما تبغيش الخير وانت تحرشي المراه على راجلها وكامل. اكيد روحي الله يعاونك. هذه المراه نحكي لكم عليها من هذوك الناس اللي ما يسمعوا حتى واحد، الراس خشين وتمشي للامام، يعني ما كاش دورة لا يمين لا يسار وما شرير مهرسة كما نقولوا، دائما للأمام. رجال واقفون، لمي وكدسي وشحي وخبي ووجدي. وكل ما تشوف لي هذاك الراجل هكذا بدا يصفر الوجه شاحب، بدا يعني يتشنف، بدا يقلل القصر معها، وهذاك كما يقولوا هذيك الضحكة حتى يبانوا ضرس العقل تاوعو بدات تنقص، بدا يبين لي غير نيابو، ثم تروح تجري تخرجهم له وتفرحوا. هاك حب قلبي، هادي عطوها لي دارنا، هادي نقصتها من المصروف، هادي ماني عارف بعت معزه، هادي شتو هادي دراهم العيد، تا مصروف الشخصي تاع عام كي عطيته لي نهار ولدت. هاني
هما دراهم تاع الباروك، هما دراهم تاع بنتك جابت الباك. كل خطره كل خطره كل خطره كل خطره دائما تزيد فيه وتكبر له الريش. بالكم اول حاجه تصرى في هذا النوع من الاسر، في هذا النوع من الحالات، ما نقولش 100%، بصح كاين حالات وين يولي الشك بين الرجل والمراه، تولي الشتات، تولي قله الثقه، يولي ينقص لك هذاك المصروف، ينحيه لك، يولي يشك فيك، يقول هذه المراه انا نبدلها غير شويه بصح ولا توكلنا وتتهلا فينا والله يبارك وحاجه ما ناقصه، وساعه ساعه كل ما نحصل الله يتخرج لي ضرب. منين يجيب فيهم هذه؟ تولي بينك وبينه قله ثقه، تولي تدخلي روحك في حل وربط في مشاكل انت في غنى عنها. هاد المراه ما جا حاسبها، ما جا قال لها، ما قالها حتى حاجه، بالعكس تخلها كيما يقولوا بتلحلح، انت المراه الصالحه وانت مراه كيما انت ما كشفونا عندي الزهر وانت نهار عرفتك وخرجت من الغرقه. وهي شتو هذيك الدجاجه اللي تبدا ينتفخ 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 هكذاك، كل ما يقول لها هذاك الكلام معسل قدمت تزيد تولي تزير اكثر، تولي تحرم روحها، تولي تطيح وتنوض غير باش تلم له هذاك الدورو اللي في اخر شهر ولا في الصيف ولا في كل مناسبه تحطهم لها. واش كاين؟ ها راني لميتها، راني درتها، راني تظل تزخ بروحها وتقول انه هي ما شاء الله واو. لا تنسى فاتت جميع المقتصدات في هذا العالم. هذاك النهار البنات هذاك الراجل حكمت عليه الخيانه الزوجيه، الخيانه الزوجيه اللي مسكينه هي قالت بالعكس يغلط نزوه، بدا كما يقولوا بغى غير يفوت شويه وقت، وكي مشات تحفر من بعيد، مشات تحفر لقات الراجل مزوج وعنده الولاد. مسكينه شدها السكر، شدها لاتونسيون، ربي سبحانه اللي سطرها ما تشلتش من كثره الصدمه اللي تعرضت لها. ونحكي لكم كما يقولوا شتها بعينيا وسمعتها بودنيا، ما نقدرش نوصف لكم. ودخلت دارها وشفت تاويلها، شفت امورها ما شاء الله. الراجل تزوج وعنده طفل، مسكينه ما قدرتش تامن، ما قدرتش تصدق من كثر الصدمه. كي جات هاد المراه تهضر مع راجلها كما نقول وصلنا للمسقي، تشوف وين المشكل، وين الخلل، وين غلطت. انا كنت بنت فاميليا، كنت بنت اصل، كنت امراه ما شاء الله، اين الثغره، اين المشكل؟ في اي مرحله من حياتي غلطت كما يقولوا فالطيت ولا غلطت ولا خرجت على الطريق في طريق ومسيره الزوجه المثاليه باش يصرى لي هذا الشيء. في الوقت اللي كانت هي تخمم وش من سؤال بأي طريقة وبأي نمط وبأي سياسة راح تمشي في خطتها تاع العتاب، ماشي غير لنفسها، وتمشي تسقسي هذا الراجل وين غلطت انا وكيفاش، وتشوف كيفاش تعالج المشكل تاعها. والحمد لله ولادها كبار، لقاته هو اللي جاي يشكي، ماشي هي. قال لك ضربني بكى وسبقني شكى. قال لها اولتها هذا حقي. قالت له بصح من نهار عرفت روحي كما يقولوا خاتم تاع فضه ما تزاد عليا، طول عمري وانا ندير كلش باش نطلع هذا الدار، باش لهذا الاطفال يقراو، باش انت نحي لك الهم ونحي لك الغبينه وترتاح. وين غلطت انا؟ ضحك. قال لها السبه انتي ماشي واحد اخر، انتي عيشتينا بالمسطره، انتي عيشتينا بالقياس. من جهه عندك مثلا حبه تاع تشينا ولا حبه تفاح، تاكل حبه تاعك تاع 12 وتاكل حبه تاعك تاع العشاء، ولا تعطيني باطيه ورد في العشاء ولا طيبي لي فلان ولا اي حاجه. عمرك ما خليتيني نحس روحي هذه داري، عمرك ما حطيتي لي هما كما قالت لك هي الفواره تاع الفاكهه، عمرك ما حطيتيها لي هذاك البانيو ولا هذاك الطبق تاع الفاكهه ناكل براحتي ولا نخير، ولا انت توجدي لي توجدي الدراري تحطيت تحسسيني اني في العسكر. عمري ما حسيت روحي على بالي بلي كي ندخل هذيك الدار اي باينه قهوتك تحطيها بين هذاك تبسيط على الكاطو كنحطيه كل واحد مورسو تاعو في الليل كيفاه، وهي مسكينه من كثر الصدمه الدموع طاحوا لها. قال لها حسستيني انه يا اما عايش في كولونيا، عايش في بيت شباب، عايش في العسكر ما الاخر. عمري ما لقيت. قالت له بصح انت راك تشبع زعما، عمرك ما واحد فيكم قال ما شبعت زيدوني ولا؟ قال لها لا فقط هذيك هذاك الجو اللي عيشتينا فيه. ونحكي لكم والله العظيم يا البنات، امرأة ما شاء الله طيبة القلب حسنة الخلق
بغات برك مسكينه من نيتها دير النظام في دارها وتطلع بدارها للامام، وهذه حاجه نشجعكم عليها. بصح نشجعكم عليها بطريقه واحده اخرى. قالها انت جامي تزيدي حاجه في روحك، ديما مستخسره الحاجه في روحك، مستخسره اللبسه في نفسك، مستخسره تمشي للحفافه، مستخسره تشري ذهب، مستخسره تشري اي حاجه تدور، حتى اللي تجيبيه من خارج يعني على الميزانيه تاع الزوج عطاوه لك داركم، بعتي حاجه خدمتي حاجه، اي دور يطيح عندك دائما لينا، دائما باش ديري للدار، دائما على عمرك ما خممتي في نفسك. وهذيك الحاجه تخليني نشوف فيك كي بوعلم الماسو بهذه الكلمه يا البنات. دائما يجي مور داري انت تاني نشوف فيك كي بوعلم الماسو، ما كنتش نشوف فيك هذيك كما يقولوا هذيك امال، هذيك المراه، هذيك اللي الورده المتفتحه اللي تخمم في روحها، اللي تكون ساعه على ساعه انانيه وطيب لنا بالك اسبوع بدون لحم، ولا دير لنا غير هكذاك كما يقولوا تسلك راسها في الكوزينه هذيك سمانه وتمشي تضربها بكشروبه لروحها، ولا تشري صباط، ولا دير حاجه لعمرها. لو كان تمنيت هذيك المراه اللي تنحي مني تزيرني باش دير لروحها، تما هذيك هي الانثى اللي كنت نحوس عليها. شوفوا يا البنات، شوفوا، تقولي ماشي كيف حبي زوجي قرة عيني، قولي على روحك. المهم والله جاني الضحك كي نسمع البنات يقولوا بعض الاشياء ساعات، لانهم الحمد لله ما تصدموش. بصح ما تصدمتش اليوم تنجمي تصدمي غدوه، غير غدوه العام الجاي كي تكبري، فهمتي؟ قال لها والحاجه اللي كانت تقتلني فيك وتنقص لي من رجوليتي انه كنتي انسانه ب100 راجل، مراه ب100 راجل. سحقيتي المرشي تروحي، سحقيتي الحاجه طيحي تنوضي تجيبيها تدبري راسك تنقصي في الثمن تنيغوسي ديري كلش، وعمرك ما جيتي قصدتيني وقلتي لي دير لي هادي دير لي هادي، ولا عطيني هذيك الحاجه ليا انا كامال مرتك، ليا انا تحسيني تفكريني في هذيك امال اللي جبتها 16 سنه في عمرها من دار باباها. تصدقوني البنات، قال لها الرجل يموت على المراه اللي تشنجفو، المراه اللي تمرمدو، يعني يقول لك ما عنديش، يعني يقول لك وقفي معايا تعاوني معايا. قال لها بصح هو يموت عليها، يعشقها، بالك في الصغر في البدايه يفرح بك كي تكوني تلمي ديري لدارك توقفي معاه كامل، يفرح بك. بصح مع مرور الايام يولي يمل، ديجا هو مل من قله الرزق اللي عنده، وزيد كيشوفك انتي تاني راكي تعافري معاه بهذيك الطريقه يحس بالنقص، يحس روحه ماشي راجل، يقول لك انا ما لحقتش، انا ما قدرتش، انا ما درش. وباش يحس برجوليته لق تمرمديه في الطين، تمرمديه له وجهه في الطين، ماشي بقله الاحترام، بصح انك تطلبي ساعه على ساعه تنحي هذاك الحشمه وتطلبي. على بالي احنا بنات الناس بنات فاميليا ما نحبوش نزيدوا على رجالنا، ما نحبوش كما يقولوا نطلبوا لهم فوق طاقتهم، نديروا اشياء ما شاء الله، وحنا نعم النساء وما شاء الله وربي يحفظنا كامل ان شاء الله. بصح هذه الحاجه راهي مالوغوزمون في عقول الذكور اللي راهم كاينين في هذا الوقت، حاشا ولاد الفاميليا اغلبهم يخمم هذا التخمام. المراه مسكينه ما نقدرش نحكي لكم حالتها الصدمه، ما نقدرش نوصف لكم. والنصيحه اللي قالتها ليا انا وليكم كامل ولينا كاملين، اي وحده تقول لي عندي 50 سنه زوج، عندي 70، عندي مهما كانت، عمرك تقولي راح الحال، عمرك تقول فاتتني. شوفي يا اختي يا بنتي يا حبيبتي يا موينتي، كل وحده فيكم راهي دير حاجه، راهي دير افور، راهي دير مجهود لهذيك الدار. شفتيه قادر على الكارلاج يقدر على الكارلاج والله يعاونه، شتيه ما قادرش على صباعه ما كيش راح تقتلي روحك وتمشي تصبغي في بلاصتو. اخي هكذا ديري خدمتك كمراه كامراه او فقط، والحاجه اللي ما راهيش من الخدمه تاعك ماهيش من المهام تاعك حاولي انك تبعدي. إيه لا يجوا عندي داري مبهدله وندير. شوفي حتى الا درتي شي صوالح ما ديريش الحاجه 100%، ديري 30 ديري 40% من الحاجه وحبسي وطلبي منه المساعده. ما بغاش ما قدرش الله يعاونه، ماشي بالسيف يا اخي هكذا. بالنسبه للاقتصاد الغلطه تاع هاد المراه مسكينه اللي كانت بنيتها وطاحت مع واحد ما يستاهل، انك كتبي في بيت خزينك تخبي باش تنقصي المصروف في الاشهر الجايه يا اخي هكذا. كي تخبي وكي تحصلي ترفدي منه هذوك المقدار تاع المال اللي تاع صوالح اللي رفدتيهم
يليق نورمالمون، يليق في القانون انك تنحيهم المصروف تاع الشهر الجاي. وكي تنحيهم على جانب ما كيش راح تمشي تمديهم له، ولا هذاك اللي كل حاجه اقتصدتيها نحيتيه لانه تعبتك انت، تعبك وشقاك، يليق تمشي تحطيه في مكان امن تخبيهم، يا اما على شكل خاتم من قاشه، حاجه تاع ذهب، حاجه هكذا تفرحي بها قلبك، ولا على شكل دراهم ذهب اللي تحبي نتيا. بصح تكون ازمه في الاسره، تكون حاجه اكيد راح ترفدي منهم، بصح عمرك ما ترفدي كلش، عمرك ما تقولي معليش نعاود ندير. على بالك الحاجه كما نقولوا كي الدار تبني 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 تبني، ديري 3 طبقات، 3 طوابق، 3 تاع لي زيطاج. بعد تاع بالسنين والشق تقولي نعاود نبني دار كيما هذيك ب3 تاع لي زيطاج، مستحيل. كاع حتقدري تعاودي تبني ايطاج ونص، ديري كراجات، تفيني اي حاجه، بصح ما كاينش راح تعاودي تقدري مع مرور الزمن. الصحه تقل، الدراهم راهي تحبط قيمتها، الذهب راه يغلى، العقار يغلى، كلش ما تقدريش تعاودي ديري نفس الحاجه بنفس الطريقه بنفس القيمه والمقدار. دونك الحاجه كي تبنيها عمرك ما تهدميها ضربه واحده، تنقصي منها شويه صح وشويه تخليها. عمرك ما تخلي جيبك يفرغ 100% ولا ذهبك يروح 100%. جاب بعد حاجه تاع صحه ولو بعتي ما عليناش، بصح عمرك ما تبيعي كلش، خليه لو كان حوايج رقاق كما يقولوا على عيون الناس، من قاشاس مسلا خاتم غورمات، حاجه رقيقه على عيون الناس كما يقولوا، نلبسها نحس بها نفرح بها. حاجه واحده اخرى راني بعتها على جال واحد مريض، ولا على جال حاجه، ولا وليدك مشى يقرا برا، ولا كيما تحبي، ولا ظرف مالي، ازمه اقتصاديه صارت للزوج تاعك، ولا ذاك حتى مشكل. بصح انك تبيعي كلش ضربه واحده ما تقولي يا راي مستحيل تعاودي تجيبي كامل هذيك الحاجه الا من رحم ربك. دونك ديما شويه ليك وشويه عليك، عمرك ما تقولي نمد كلش ولا نطلق كلش ولا عمرك. حتى هادو البنات اللي ابان بداو في بيت الخزين، كي تبداي تستهلكي من بيت الخزين، استهلكي شويه وخلي شويه، كل خطره تزيدي فيه شويه راكي استهلكتي حاجه، تزيدي فيه حاجه واحده اخرى، وهكذا وهكذا وهكذا. البنات اللي يتبعوا القضيه اللي راهي راهم تالفين، خصوصا البنات اللي في الغربه، عندكم قناتي الثانيه بوتي بيجي تشوفوا كي تكومباريو القضيه نتاعي تاع شهر، تاع بدايه شهر، عمره ما كان قضيه المواد اساسيه كامل، لانه دائما هاد شهر نزيد مثلا في الزيت، الشهر الجاي ما نشريش الزيت، نشري السكر بزياده، شهر من اللي من موراه نشري مثلا صابون تاع الاواني بزياده، الشهر اللي من موراه نشري تاع غسيل الملابس بزياده، وهكذا شهر يخدم على اخوه. بيان سير كي نقول لكم نشري بزياده، نقدر نشري تاع 3 شهور، نقدر نشري تاع شهرين، نقدر نشري تاع شهر ونص، اللي كتب ربي، وهكذا وهكذا وهكذا. يا البنات كل خطره توجدي لروحك، توجدي لعمرك، بصح عمرك ما اللي عندك وتمشي تمديه، ولا تمشي كما يقولوا تضحي بتعبك وشقاك وخزينك وامورك، من بعد تقعدي انت تصفري. دائما نمد شويه ونخلي شويه، كيما صدقه، نحبوا نديروا الخير. عندنا شكاره سميد في الدار، ما نقدرش نرفد شكارتي تاع سميد تاع الدار نمدها كامل ونخلي ولادي بالجوع، نقول صدقه مليحه قد ما صدقت 25 كيلو مليحه، لا نمد شويه ونخلي شويه، وهكذا يا البنات. واكيد ما تنسوش الدعاء، ما تنسوش حب النفس يا البنات. ما كاينش حتى حاجه في الدنيا، ما حتى واحد في الدنيا، حتى واحد في الدنيا تعيي ترفدي المريض، تعيي كما يقولوا تتهلاي في المزلوط، تعيي ديري الخاطر، تعيي عمرك ما راكي رايحه تلقاي اللي يعاملك بالحسنى بنفس الطريقه اللي تعاملي بها انت الطرف الاخر. احن انسان عليك هو انت، اكثر انسان يرحمك في هذه الدنيا هو انت، اكثر انسان يحبك هو انت ما عندكش من غيرك انت. ما تنساوليش حصلت احب نفسي يا البنات دائما وابدا، يا لو كان قطعه نقديه واحده. عمرك ما تقولي لي غواتني الدنيا شيتها سيرفيس، عاد زيرت اخر شهر عجني الكسره واللبن وياكلوا اللي كتب ربي يكون، ماشي نمشي نحل حصلتي. تقولي ليش لا عرس لا لهم يحزنون، حصلت احب نفسي تخبوها للزمن عقوبه، نهار تخونك الصحه، نهار تخونك الدنيا، يخونك الحباب. هذه دنيا ما نعرف شكون يقعد معنا، ما نعرف شكون يخلينا، يا اما بالخيانه هكذا، ولا بالموت بعيد الشر، ولا كله ما نعرفوا في اي ظروف سنكون غدا. وصلت علينا هذيك الظروف ولقينا روحتنا نستحقوا هذيك شويه البركه اللي خليناها نخرجوها ونفرحوا بها ونتهلاو بها في عمارنا، ونقولوا الله يرحم ليلي الله يرحم والدي ليلي،
ما سحقيناهاش وموتنا، ربي يرحمنا وتقعد الورثة صدقة جارية.